يا جماعة الخير، أنا الحين موجود في جامع سعال. هذا المسجد القديم جدا اللي كان فيه إمام عمان وحاكم عمان السلط بن مالك الخروصي يصلي فيه قبل أكثر من 1000 سنة. كان هنا يصلي. أنا أريد بس أوريكم المحراب. هذا المحراب هو من أكثر المحاريب في عمان تجدون فيها نقوش وزخارف. أنا شبهتها حتى بقصر الحمراء بإسبانيا. شوفوا يا جماعة الخير جمالية هذه الزخارف. هذا المحراب عمره أكثر من 800 سنة. شوفوا والله، شوفوا الدقة، شوفوا كيف الكتابة هنا، شوفوا الخط والكتابة والزخارف الدقيقة جدا في محراب جامع سعال. شوفوا الفن العماني الأصيل. شوفوا هذا النحات الرائع اللي قدر يعمل هذه الأعجوبة. بركز شوي على الخط والكتابة. شوفوا ما أحلاها. هذا كله حجر. وهنا أريدكم بس تشوفون الخط. لمن الملك اليوم بعد المحراب؟ في الجهة الأخرى لله الواحد القهار. طبعا الآن وزارة التراث والسياحة رممت هذا الجامع وبإمكان أي شخص يصلي فيه. رائع بمعنى الكلمة. وأشهر محراب راح تجدونه في عمان كلها هذا المحراب، محراب جامع سعال.